tamam. Rab Seyir böyle zaten. Nasıl bakıyor? Rahat. Aynen Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hata. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yardım ettim bir. Hatta geliyor. Hani? Kana Bruno. Seyir bırak seyir. في نور الله أكبر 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 ذاك الوقت اللهم ماني باز ماني عذابي قبلني لو من دار خاينه تمشاكا لو باراني وصلت تمشاكا انك يا ريسكا لك لو بينهم الله اكبر على سيدنا محمد سيدنا بس يوم وعلى اله وصحبه وسلم خلاص فك من السنه خالي وين لا اله الا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الله اكبر الله اكبر الله أكبر لك وليت الطالع وما يتهرش خوي ثاني الله أكبر الله أكبر الله أكبر أي ما شاء الله الله خيرك على سيدنا محمد وعلى خيرك الله عظمت له خوي زور منك ها خيرك يعني برسم الشهر اللهم صل على هروش خوتي محمد وعلى آله وصحبه وسلم فأكيد استعشرت يا رب العالمين اخوان يا ربي ما تشدي لك الله أكبر الله أكبر الله أكبر خيرك تعساك نص تاي قطعتنا خير الله أكبر بدي داش نعم سيدي الله أكبر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم خيرك قطعتم